مراجعة واستعراض ميكانيكال كيبورد من كورسير ستريف جيف اواي. تابع معي هذا الفيديو. السلام عليكم. اطلقت كورسير عام 2016 عدة كيبوردات ميكانيكية واعادة اصدار لفئة الكي اللي تعودنا عليها، لكن اللي معنا اليوم هو فئة ستريف. بتقول لي وين موقع من فئة الكي؟ جاي بين الكي 65 والكي 70، بعيد كل البعد عن الكي 95 اخوهم الاكبر. خلونا نشوفه من فتح الصندوق الى السوفت وير. تابع معي. هذا الكيبورد يجي منه نوعين، RGB وستاندر. ستاندر يكون فيه اللون موحد، لكن المعنى الان RGB. على طاري الRGB قريت في كل مواصفات الكرتون ودخلت على الموقع اتاكد، ما هو مكتوب ابدا عدد الالوان 2,000,000 3,000,000 4,000,000 5,000,000، بس مالتي RGB. صراحة تحية لكورسير، تعودنا من الشركات تعطينا من الرخيص 5,000,000 10,000,000 وخذ لك من الرخيص، لكن ما هو مكتوب ابدا. ويعني شيء حلو من كورسير، مع انهم قد سووها، يعني نكون صادقين قد سووها في موديلات 2012، لكن كويس بطلوا هذه الحركة. عندنا كتالوج الضمان 2 سنين، وعندنا القاعدة اللي تتركب على الكيبورد، وعندنا افضل شيء وافضل اكسسوار جاي مع الكيبورد وهي هذه القطعة، مقابس اضافية. المقابس هذه ملمسها يختلف تقريبا، حرش شوي، يعني ما هو ناعم، كأنه ملمس الألمنيوم. ميزته تقدر تركبه بحيث انك تقدر تميز الازرار. ممكن البعض ما يهمه هذا الشيء لان الازرار ناعمة، فممكن تميز هذا الشيء مع الحركة السريعة. طبعا الكتين، الكت حق العاب هذا اللي فيه 6 ازرار، العاب الMMO والعاب الRGB والعاب الموبا، وهذا الكت حق الشوتر، يعني الW والA والD والS. ممكن تعتبرها يعني احتياط، يعني كمقابس اضافية احتياط. الكيبورد مصنوع من الألمنيوم بنسبة تقريبا 70 إلى 80%. تمنيت انه يكون بنسبة اعلى ومدعم بالبلاستيك في بعض الاماكن، لكن النقطة السلبية هي هذه القاعدة. هذه القاعدة مصنوعة من البلاستيك، يختلف عن صناعة البلاستيك اللي موجود على الكيبورد. صناعة جدا عادية، صراحة عادية جدا جدا. المفترض على كيبورد هاي اند تكون الصناعة افضل من كذا، يعني في اسوأ الاحوال انتم بتحطون بلاستيك اوكي، بس حطوا بلاستيك اجود من كذا، جدا عادي. انا كنت اتمنى يكون ألمنيوم ومدعم بالجلد، سواء مخمل او جلد ما هو مخمل، او اقل شوي على الاقل بلاستيك ومدعم بالجلد. بلاستيك افضل من كذا ومدعم بالجلد. هارد لك كورسير، صراحة هذه القطعة عادية جدا لأبعد درجة. وزن الكيبورد ثقيل مقارنة بالكيبوردات اللوحات الغشائية، لكن مقارنة بالكيبوردات الميكانيكية المنافسة لا يعتبر وزنه فوق المتوسط. نتكلم عن وزن قرابة 1 كيلو، يعني لو أنت أول مرة تستخدم كيبورد ميكانيكي مجرد بس تمسكه بتحس بالوزن. بالنسبة للأبعاد أو كبر حجم الكيبورد يعتبر من الكيبوردات المتوسطة أو فوق المتوسطة. نتكلم عن طول 488 ملم والعرض 170 ملم. طبعا في فارق كبير وواضح بالنسبة لأخوه الكبير الكي 95 اللي يوصل طوله 500 وشوي. المصنع لمقابس هذا الكيبورد شركة شيري، تحديدا فئة الMX، واللي معنا اليوم هو الريد. عندهم البلو وعندهم البراون وعندهم السايلنت. السايلنت هو مقبس جديد، ما تكلمنا عنه في سوالف هاردوير يعني كتنويه، بسبب صراحة ما كنت أدري عنه. المقبس لسه نازل هذه السنة، أطلقته شيري وأطلقته كل الشركات في موديلاتها الحديثة اللي تنتج الكيبوردات مثل كورسير. يعني المصنع له كيل وله شركة مجهولة جدا. نقطة مهمة أنك تختار الكيبورد يكون المصنع حقه هي شيري. المدخل لهذا الكيبورد USB، لكن 2 مدخل USB. بتستغرب ليش 2 مدخل USB؟ بقول لك الآن. طبعا الكيبل جدا عريض، صراحة جدا ممتاز. نقطة إيجابية أن الكيبل مصنوع من مواد جدا ممتازة، عريض عريض، يعني ما تجي سقعت هنا. ليش 2 USB؟ كورسير غيرت المعالج ARM اللي متواجد داخل هذا الكيبورد. تحصل لو تفك الأزرار بتحصلها في منتصف هذا الكيبورد، بحيث انه يحل مشكلة USB بشكل كامل. يعني المدخل الأول للUSB اللي بتركبهم 2 بيكون بس شغلة الأوامر. المدخل الثاني بيكون تغذية وبيكون يتعامل مع السوفت وير. أهم الأزرار الإضافية في هذا الكيبورد عندنا زر الويندوز وزر الإضاءة. الإضاءة بإمكانك تعليها أو تقويها أو تطفيها بشكل كامل، مع أنك تقدر أصلا تغيرها السوفت وير. بالنسبة لزر الويندوز
هذا احلى الازرار اللي موجوده في هذا الكيبورد. مجرد ما تضغط هذا الزر وتسوي له اقفال خلاص الويندوز ما راح تجيك تنبيهاته. واذا انت مسوي فل سكرين سواء لعبه او برنامج معين ما راح تجيك تنبيهات الويندوز. وبنفس الوقت لو ضغطت خصوصا بالالعاب لو ضغطت زر الويندوز اللي هنا عندك لانه قريب من الكنترول بجانب الكنترول وبجانب الالت، لو ضغطت عليه ما راح يفتح لك الويندوز. نعرف احيانا مع الحماس هذا الزرين تحديدا يستخدمون في الالعاب بشكل كبير ما راح يفتح لك الويندوز. انا اتمنى في كل كيبوردات الميكانيكيه خصوصا الهاي اند يكون الزر هذا موجود، يعني ندفع مبلغ $100 وطالع، يعني ضروريه الكماليات مثل هذا الزر. بالنسبه لازرار الفانكشن ما في شيء مميز، عندنا ازرار الفيديو، ايقاف، تشغيل، تسريع، تبطيء، وعندنا ازرار الصوت. بالنسبه لصوت هذا الكيبورد ما راح يختلف عن اي كيبورد ثاني من تصنيع مقابس شيري اللي عندنا الحين الريد، بس اللي حاب يسمع الصوت هذا هو صوت مقابس الريد. هذا صوت مقابس الريد، طبعا خفيف زي الريشة، جدا خفيفة. انا اعتقد لو انت اول مرة تجرب كيبورد ميكانيكي وطبيت على الريد ما راح تتأقلم، يبيلك فترة بسيطة على ما تتأقلم. نيجي الان للإضاءة وخلينا نشوف نظام الإضاءة فيه او المودات اللي فيه ونظام السوفت وير. نطفي الانوار عشان كذا حركات شوي ووريكم السوفت وير وطريقة عمل الإضاءة. خلينا نشوف نظام إضاءة ال LED في هذا الكيبورد. طبعا بحط اللينك في الوصف إذا تبي تحمل السوفت وير الخاص بالكيبورد. جدا سهل، من خانة البروفايل تقدر تسوي لك بروفايل خاص وتسوي مود لك خاص وتحفظه. المسألة ما تحتاج هذه شرح. بالنسبة لنظام المود عندك هنا نظام المود الأول نظام سيلكت، يعني مثلا أنا بخلي الآن أبلعب بالكيو مثلا وبخلي احمر، بخلي الدبليو احمر برضو، يعني ممكن بلعب شوتر بخليها كذا، ممكن بخلي الجي قنبلة مثلا بخليها اخضر، ممكن الماب بخلي ازرق. يعني بهذه الطريقة تقدر تولف اللون اللي تبي. خلونا نشوف المود الاول وش نظامه. هذا المود الاول تقدر تخفض الإضاءة من هذه الخانة، تخفضها على قد ما تبي أو تطفيها. هذا نظام المود الأول مثل ما تشوفون الآن. المود الثاني هذا نظامه. عندنا المود الثالث، هذا المود عجبني رايق. المود اللي بعده لا والله هذا أحلى عندنا المود اللي بعده، هذا مود كلاسيكي يعني شوي. وهذا المود عندنا طبعا تقدر تعدل في الألوان على راحتك، تغير في الألوان على راحتك. طيب هذا المود على حسب الضغط، يعني مثال الآن المود اللي بعده يكون فيه ضغط بس بنظام تموج، بتشوفون الآن. بعد استخدام السوفت وير لاحظت صراحة في مشكلة، ومشكلة مزعجة للأمانة. لما تفصل أحد اليو اس بي الاثنين أو تفصلهم كلهم بيعلق البرنامج بشكل كامل، حتى لو رجعت تشبكهم بيعلق البرنامج بشكل كامل، ما عاد في فايدة، تضطر تسوي ريستارت للجهاز بشكل كامل. جربت على كل أجهزتي وبالفعل المشكلة موجودة. رفعت الكورسر إنه يوجد مشكلة وتجاوبوا معي، قالوا بنحلها بأبديت، بنسوي أبديت للبرنامج وبنحلها. لكن الأجمل من كذا ما قالوا لي صراحة سوكت لهذه المشكلة ولا تطلعها. كنت متوقع للأمانة يقولوا لي كذا، لكن أضرب احترام لهذه الشركة إنها ما عندها مشكلة في المراجعة. اذكر الإيجابيات، اذكر السلبيات، ما تفرض عليك أي أشياء من تحت الطاولة، فأضرب لهم احتراما. الكيبورد تقدر تشتريه من أغلب المواقع البيع العالمية، ما أدري إذا هو موجود في السوق المحلي أو غير موجود، يعني تحديدا السوق السعودي صراحة ما أدري. سعر الرسمي من كورسر $159، سعر مرتفع شوي،
لكن الجميل ما راح تلقاه بهذا السعر، حتلقاه بسعر 140 دولار تحديدا في امازون. بحط الرابط لكم، موجود بسعر 140 دولار. نجي الان للجيف واي. عندنا 3 نسخ. انا لما وصلت 10000 وانتبهت اني وصلت 10000 قلت لازم اقدم شيء. تواصلت مع كوسر مشكورين، تجاوبوا معي ووفروا لي 3 نسخ حتوصل باذن الله بعد يومين من تاريخ هذا الفيديو. بوزعها بشكل عشوائي، ما في اي شروط. كل اللي عليك بس تفتح الخاص على اليوتيوب، بحط في الوصف الدول العربية اللي بيتم الشحن لها. طبعا ما راح تتحمل انت اي تكاليف طيران، بس اذا في جمرك ما لنا علاقة فيها، ما راح تتحمل اي تكاليف طيران، بندفع فلوس تكاليف لحد باب بيتك. في الوصف الدول اللي بيتم الشحن لها. اعتذر لو اي دولة عربية مو مكتوب في الوصف، اعتذر انها ما راح يتم الشحن لها. اكتب اي كومنت، سواء نقد، تعليق على الفيديو اللي تبيه، بس اكتب اسم دولتك. مجرد ما تكتب اسم دولتك حاعرف انك داخل السحب. بالنسبة للسحب انا ما ادري اسوي لايف، تبوني اسوي يعني لايف، بس انا من النوع اللي ضد اني اسوي فيديو كذا في القناة يعني سحب، بس ما احب نظام الحشو في القناة. فما ادري اذا انتم تبون اسوي السحب لايف او اسوي بنفسي انا سحب عشوائي واتواصل مع الفائزين. اكتبوا لي في الكومنت ونشوفكم ان شاء الله في الفيديو القادم. في امان الله.